الرحمن الرحيم. اليوم مع درس جديد، دروس الفيزياء. الطاقة الميكانيكية لجسم صلب. أولا كبيرة تشوفوا الطاقة الميكانيكية لجسم صلب. وغادي نشوفوا التعريف. باش شفنا في جوج دروس السابقة، الدروسين السابقين شفنا واحد الطاقة اللي كتسمى الطاقة الحركية. إذا شفنا الطاقة الحركية اللي سميناها أوسي، وشفنا طاقة الوضع الثقالية أو بي بي، هذه أوسي. وكنا شفنا بأن الطاقة الحركية كيمتلكها الجسم فاش نتيجة الحركة ديالو. إذا هذه عند حركة الجسم، وهذه الطاقة الوضع الثقالية كتعرض موضع الجسم بالنسبة للحالة المرجعية، واش فوقها ولا تحتها. إذا الآن إلا خديت مثلا القلم هذا، إذا هو الآن في هذا الموضع هذا، إذا فهو يمتلك طاقة وضع ثقالية، ما دام أنها سكون الطاقة الحركية ديالو أس كتساوي صفر. صافي. ولكن الآن إلا بغيت كنحركو، إلا حركت بهذه الطريقة، إذا مازال عنده واحد الموضع اللي كيخليه يمتلك طاقة وضع ثقالية، وأيضا أصبح في حركة. إذا فهو ولات عنده طاقة حركية. ولاو عنده جوج ديال الطاقات، طاقة حركية وطاقة وضع ثقالية كيمتلكهم في نفس الوقت. المجموع ديال هاد جوج طاقات بجوج هو اللي كنسميوه الطاقة الميكانيكية. إذا الطاقة الميكانيكية، إذا هذه زائد هذه كتساوي الطاقة الميكانيكية، إنرجي ميكانيك. إذا كناخدو جوج الحروف الأولى أو إم، إنرجي ميكانيك أو إم. ولا هذه قلنا بأنها شنو تساوي لنا هاد أو إم؟ كتساوي لنا الطاقة الحركية زائد طاقة الوضع الثقالي. إذا ببساطة الطاقة الميكانيكية ديال شي جسم عند لحظة ما هي المجموع ديال الطاقة الحركية ديالو وطاقة الوضع الثقالية عند هذه اللحظة. إذا نكتبوها عندنا تساوي الطاقة الميكانيكية تساوي الطاقة الميكانيكية لجسم ما في معلم ما عند لحظة ت، مجموع الطاقة الحركية، مجموع طاقته الحركية وطاقة وضعه الثقالية عند هذه اللحظة. أي سواء هنا بالمغاير لينيرجي ميكانيك أو إم، راه ما هي إلا المجموع ديال الطاقة الحركية لينيرجي سينيتيك وطاقة الوضع الثقالية إنرجي بوتونسيال دو بوزونتاغ. هذا هو التعبير ديال الطاقة الميكانيكية. إذا بعد ما تعلمنا نحسبوا الطاقة الحركية وطاقة الوضع الثقالية، الآن رانا قادرين أننا نحسبوا الطاقة الميكانيكية، لأن هي فقط المجموع ديال الطاقة الحركية وطاقة الوضع الثقالي. بعد ما صرفنا الطاقة الميكانيكية غادي نشوفوا انحفاض الطاقة الميكانيكية. غنشوفوا بعض أنواع الحركة للطاقة الميكانيكية فيهم كتنحافظ. شنو يعني كتنحافظ؟ يعني القيمة ديالها كتبقى ثابتة. وغنبداو بألف حالة السقوط الحر. ألف حالة السقوط الحر. مسبقليش نصاد معنى حركة السقوط الحر. كتبين حركة السقوط الحر ما كتعلق لا بالمنحى لا باتجاه ولا المسار ديال الجسم المتحرك، فقط بالقوى اللي كيخضع لهم. إلا كان الجسم خاضع للوزن ديالو بي فقط خلال الحركة، كنقول بأن الحركة ديالو هي حركة سقوط حر. إذا إلا كان الجسم خاضع للبي فقط فهو في سقوط حر. إلا كان خاضع لشي قوة واحدة أخرى من البي، الحركة ديالو ماشي سقوط حر. إذا حركة السقوط الحر هنا خلال السقوط الحر يكون الجسم خاضعا لوزنه بي فقط. صافي.
إذا هنا نوصل عندي واحد، أنا ناخد واحد الكرة غادي تتحرك هنا تحت تأثير الوزن ديالها باي، الموضع واحد، الموضع اثنان نسميه باي، الموضع من خلال هذه الحركة هذه كيهمنيش المسار قلت. إذا التغير ديال طاقة الوضع الثقلية دلتا أو بي ولا نطبقو مبرهنات الطاقة الحركية. إذا حسب مبرهنات الطاقة الحركية شنو نقدرو نكتبو خلال الحركة من الموضع أ للموضع بي شنو غيكون لنا دلتا أو سي كتساوي لنا مجموع الأشغال ديال القوى اللي خاضعة لهم كامل، وبما أن خاضعة لقوة وحدة يكون هي الشغل ديال بي. إذا مبرهنات الطاقة الحركية اش كتقول؟ كتقول بأن دلتا أو سي كتساوي لنا مجموع الأشغال، وبما أن الجسم هنا خاضع لقوة وحدة يكون عندنا الشغل ديال بي ما بين أ و بي. دلتا أو سي شفناها في الدرس بأن هي النهائي ناقص البدئي، إذا أو سي في موضع بي ناقص أو سي في موضع أ كتساوي الشغل ديال الوزن بي. ورأينا في الدرس السابق بأن الشغل ديال الوزن بي عنده علاقة بالتغير ديال طاقة الوضع الثقلية، ورأينا في الدرس السابق أن دلتا أو بي كتساوي لنا ناقص الشغل ديال الوزن، هذا كيعني بأن الشغل ديال الوزن هو ناقص دلتا أو بي. إذا نعوض هنا يعني الشغل من أ و بي، من أ بين أ و بي. إذا هنا من أ و بي، إذا هذا الشغل هذا نعوضو بهاد القيمة هادي، إذا غنلقى بأن أو سي بي ناقص أو سي أ كيساوي لنا ناقص دلتا أو بي ما بين أ و بي. إذا كتساوي ناقص قلت لكم التغير هو النهائي ناقص البدئي، إذا طاقة الوضع الثقلية أو بي في موضع بي ناقص أو بي في موضع أ، هذه هي أو سي بي أو سي بي. الآن ننشر هنا، إذا ننشر غتولي هذه غتولي فدها ناقص وغادي نرجع نضربها في ناقص غتولي زائد، عندك هنا ناقص وهنا زائد، نختصر شوية. إذا نشرت الآن غادي نجمع الطاقات اللي في شي نقطة نجمعهم لجهة، نجمع الطاقة ديال أ في هاد الجهة والطاقة ديال بي في هاد الجهة ولا العكس. إذا نجيب هادو ديال بي لهنا، إذا غتجيني أو سي بي زائد هاد أو بي بي عندها ناقص هاد دوز هنا غتولي بزائد، إذا زائد أو بي بي طاقة الوضع الثقلية في الموضع بي كتساوي لنا هادي دوز لهنا غتولي زائد أو سي أ زائد أو بي بي في موضع أ. إذا شفنا بأن الطاقة الحركية زائد طاقة الوضع الثقلية هي الطاقة الميكانيكية، إذا نقدر نقول بأن هادو بجوج هما أو أم في الموضع بي كتساوي لنا أو سي في موضع أ زائد أو بي بي في موضع أ راه هي الطاقة الميكانيكية في موضع أ. اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بأن الطاقة الميكانيكية في هذا الموضع هي نفسها الطاقة الميكانيكية في الموضع بي. إذا خلال الحركة واش الطاقة الميكانيكية تغيرت؟ ما تغيرتش، بقات ثابتة، كنقولوا بأن الطاقة الميكانيكية انحفظت. إذا عندي هنا خلال السقوط الحر للجسم بين أ و ب انحفظت طاقته ميكانيكية. نقطة، بما أنك خاضع الوزن بي فقط وما تأثرش الطاقة الميكانيكية كنقول بأن الوزن بي قوة محافظية، نقول إن الوزن بي قوة محافظية. إذا شفنا بأن الحركة الأولى اللي خلات الطاقة الميكانيكية فيها ما تتغيرش هي حركة السقوط الحر. الآن غنشوفو الحالة الثانية اللي هي حالة الانزلاق فوق سطح بدون احتكاك. حالة انزلاق جسم فوق سطح بدون احتكاك. ناخذ هاد الحالة هادي، كيهمنيش الجسم واش صاعد ولا نازل، ما كيهمنيش، ما غير مؤثر، فقط كيهموني القوى هما اللي كيأثروا هنا. إذا هنا
جبر القوى إذا يخضع الجسم اس خلال حركته ل إذا بي وزنه ار تأثير السطح. بالنسبة للتمثيل هنا هاد بدون الاحتكاك مهمة بزاف في التمثيل ديال القوى ار، لأن ار كنعرفو هنا كانت تماس بدون احتكاك كتكون عمودية على السطح على مساحة التماس بالضبط. إذا ار إذا هذه مساحة التماس إذا ار غتكون عمودية، هي هذه ار غتكون عمودية ب ار. بالنسبة للبي دائما رأسي دائما هو كيكون عمودي على السطح الأفقي، هذه هي. إذا هادو هما القوى اللي خضع لهم. إذا حسب مبرهن الطاقة الحركية الآن تصور لنا جسم كيتحرك من أ لبي أو لا من بي لأ، وقت المحل مكيهمنيش. إذا لنطبق حسب مبرهنات الطاقة الحركية شنو عندنا؟ عندنا دلتا أو سي بين أ و بي، نفترض بأنها ماشي من أ ل بي، كيساوي لنا مجموع الأشغال ديال القوى كلهم. إذا الشغل القوة الأولى اللي هي الوزن، كان القوة الثانية اللي هي ار، شغل القوة ار، مكاينش شي قوة واحدة أخرى. إذا الشغل ديال كل القوى، ونعلم أن الشغل ار عمودية على أ بي. إذا ار عمودية على السطح إذا تماس بدون احتكاك، هذا كيجعل الشغل ديال ار ما بين أ و بي كيساوي صفر. علاش؟ لأن القوة فاش كتكون عمودية على متجهات الانتقال كيكون الشغل منعدم، هادشي شفناه في الدرس الثاني. ولدينا الشغل ديال الوزن بي هو ناقص دلتا او بي بي ما بين الموضعين أ و بي بطبيعة الحال. صافي على هذه اللي وصلنا لها في الدرس السابق، الدرس ديال طاقة الوضع التقاليد. إذا الشغل ديال الوزن بي غيساوي لنا ناقص او بي بي، قلت التغير هو النهائي ناقص البدئي، او بي بي في الموضع بي ناقص طاقة الوضع التقاليد في الموضع أ. غتجينا هي هاد الناقص غنقلب هادو لداخل، غتولي لنا هي او بي بي في الموضع أ ناقص او بي بي في الموضع بي. غنعوضو هادشي هنا. إذا دلتا أو سي هادي ضرب الشغل الوزن، دلتا أو سي هي أو سي في الموضع بي ناقص أو سي في الموضع أ. هذا هو التغير ديال طاقة الوضع التقالية، كيساوي لنا الشغل ديال الوزن هو او بي بي في الموضع أ ناقص او بي بي في الموضع بي. هذه هو الشغل الوزن عوضتو هنا زائد الشغل ار هو صفر لأنها عمودية على السطح. إذا هنا نجمع الطاقات اللي نجيب او بي بي لهاد الجهة و سي أ ندوز هاد الجهة الآخرى. إذا غتجيني او سي في الموضع بي ناقص او بي بي ولا زائد هذه غدوز بزائد زائد او بي بي في الموضع بي كيساوي لنا او بي بي في الموضع أ ندوز هذه حداه زائد او سي في الموضع أ. إذا قلت بأن طاقة الوضع زائد الطاقة الحركية هما اللي كيكونوا الطاقة الميكانيكية. إذا او ام في الموضع بي كتساوي لنا او ام او بي بي زائد او سي هي او ام في الموضع أ. إذا حتى هنا الطاقة الميكانيكية انحافظت. إذا او ام في الموضع بي بقات هي نفسها، او ام في الأول هي او ام في الآخر. إذا الطاقة الميكانيكية انحافظت. كنستنتجو أيضا بأن خلال الانزلاق فوق سطح بي بدون احتكاك الطاقة الميكانيكية تنحفظ. إذا خلال حركة جسم فوق سطح بدون احتكاك سنحافظ الطاقة الميكانيكية لهذا الجسم. ثانيا الآن نشوفوا عدم انحفاظ الطاقة الميكانيكية، عدم انحفاظ الطاقة الميكانيكية. غادي نشوفوا مثال أولا.
حركة جسم فوق سطح فوق مستوى مائل باحتكاك. ذلك الجديد هنا هو أنه غيكون باحتكاك، أما الحالة ديال السطح مائل ولا لا مكيهمنيش. إذا غادي نشوفو ديالنا ونعتبرو هنا، نعتبرو نقطة أ هنايا في هذه الحالة، نقطة بي هنايا، والجسم رسمناه بواحد السرعة. إذا صار بينا من حال الحركة ديالو هو هذا، باش نبدل مبقاش دايما ندير مزيرة. مكيهمنيش من حال الحركة، مكيهمنيش السطح واش مائل ولا لا، فقط كيهموني القوى. القوى اللي كتشتغل هي اللي كتشعل الطاقة تنحافظ ولا ما تنحافظش. إذا هنا يخضع الجسم أس لوزنه طيب تأثير سطح واخا قلت هذا الاحتكاك، داك القوى الاحتكاك راه داخله في راه حنا شفنا هادشي. واخا يقول لك أن قوة التماس باحتكاك، ما ديرش هنا قوة الاحتكاك. تأثير السطح راه جمع كلشي، تأثير السطح فيه داخل الاحتكاك. إذا هنا بي هو هذا، قلنا هنا غتكون غير عمودية على السطح، يعني غتكون مائلة. باش كندير نمثلها كنرسم العمودي، السطح هو هذا. إذا هي ما غتكونش فوق هذا العمودي، غتكون مايلة عليه، يا لهاد الجهة يا لهذا، كتميل في المنحى المعاكس للحركة، لأن هي كتعرقل الحركة. إذا غنمثلها من هنا منحى معاكس للحركة، لأن الجسم طالع الفوق، إذا هي غتكون كتعرقل الحركة لتحت. إذا هنا نمشيو نطبقو مبرهن الطاقة الحركية. إذا حسب مبرهن الطاقة الحركية بين موضعين أ و ب، بين الموضعين أ و ب لدينا أشنو عندنا؟ الطاقة الحركية في الموضع الخط أس سي في الموضع ب ناقص أس سي في الموضع أ كتساوي لنا الشغل القوة الأولى اللي هي الوزن زائد الشغل القوة الثانية اللي هي ار زائد لو كانت عندنا شي قوة ثالثة زائد الشغل القوة الثالثة زائد الشغل القوة الرابعة. إذا المجموع ديال الأشغال ديال كل القوى، حنا عندنا في هذه الحالة جوج ديال القوى. إذا الشغل بوزن بي هو ناقص دلتا أو بي بي، الشغل الوزن هو ناقص دلتا أو بي زائد الشغل ار هو الشغل ديال ار ان، نقلنا ار كتفك عند ار ان شي شفناه في الدرس الدروس السابقة، زائد الشغل ديال قوة الاحتكاك اف من ا و بي. علاش؟ لأن ار سبقنا شفناها ار كتساوي لنا ار ان زائد اف، وشفنا بأن ار ان عمودية على السطح. إذا هذه ار ان الشغل ديالها كيساوي صفر. غتمشي شنو غيبقى عندي هنا؟ ناقص ما بين ا و بي، إذا هي ناقص أو دلتا أو بي بي، يعني غتكون هي النهائية ناقص البدئية، يعني الموضع بي ناقص أو بي بي في الموضع أ شد القوس منساش هاد الإشارة زائد الشغل ديال قوة الاحتكاك اف ما بين أ و بي. طبعا يكون عندنا هنايا هادشي نهزو نجيبو لهاد الجهة، نجمع الطاقات كلهم في جهة وحدة. أس سي في الموضع بي ناقص أس سي في الموضع أ، هادشي كله نهزو نجيبو، هاد الناقص غتولي زائد، إذا زائد أو بي بي في الموضع بي ناقص أو بي بي في الموضع أ. هنا هزيت هذا كامل، هذا كله اللي ما بين قوسين هزيته، إذا غيرت الإشارة غير هذا اللي الأولى إلا رديتها زائد كتساوي لنا الشغل ديال قوة الاحتكاك اف ما بين أ و بي. هنا نفكك، إذا غتجيني أس سي في الموضع بي ناقص أس سي في الموضع أ، هنا زائد أو بي بي في الموضع بي زائد ناقص أو بي بي في الموضع أ، هادشي كيساوي لنا الشغل ديال قوة الاحتكاك اف ما بين أ و بي. هنا أس سي بي زائد أو بي بي في الموضع بي، هادي زائد هادي نضرب عليها هنا، لأن هادي مع هادي غادي تعطيني هي أو إم في الموضع بي. هنا هادو غنعمل بالناقص، الناقص هي أس سي أ ناقص نعمل بها تولي زائد زائد أو بي بي في الموضع أ، كيساوي لنا الشغل ديال قوة الاحتكاك
ماشي مشكل باش نعطلو شوية، ماشي مشكل. شنو هو هذا؟ إذا هنا هادي نجمعهم هنايا، نقربهم وعاد ديك الساعة نجمعهم. إذا غتجي أس سي في موديل بي زائد أو بي بي في موديل بي. الآن غادي نجمع. إذا هادي هي أو إم في موديل بي ناقص هادي مع هادي أس سي زائد أو بي في موديل أ هي أو إم في موديل أ، كتساوي لنا الشغل ديال قوة الاحتكاك اف ما بين الموديلين أ و بي. إذا حنا سبقنا شفنا بأن الشغل قوة الاحتكاك كيكون سالبا لأنها كتعرقل الحركة. إذا الشغل ديالها مقاوم، بما أن إذا بما أن اف تعرقل حركة الجسم، فإن الشغل ديال القوة اف ما بين أ و بي سالب. إذا إلا كان هذا سالب، حتى هذا الفرق ديال هذا يكون سالب. إذا أو إم في موديل بي ناقص أو إم في موديل أ سالب. إذا هذا كيعني بأن أو إم في موديل بي أصغر من أو إم في موديل أ. إذا الطاقة الميكانيكية في الآخر أقل من الطاقة الميكانيكية في الأول. هذا كيعني بأن الطاقة الميكانيكية انحافظت ولا نقصت؟ كيعني بأن الطاقة الميكانيكية ما انحافظتش، لأن الطاقة في الآخر ولات أقل من الطاقة الميكانيكية اللي كانت عندنا في الأول. إذا كان بأن الطاقة الميكانيكية ناقصت، إذا خلال الحركة لم تنحفظ الطاقة الميكانيكية، لم تنحفظ الطاقة الميكانيكية لأن قيمتها النهائية أقل من قيمتها البدئية. إذا كانت عندي قوة الاحتكاك، الطاقة الميكانيكية ما كتنحافظش. علاش؟ لأن واحد الجزء ديال الطاقة كيضيع وهو اللي كيتحول للحرارة كما غادي نشرح في أمثلة. خلاصة، فاش كتشتغل قوى الاحتكاك هذا كيؤدي لواحد النقصان في الطاقة الميكانيكية. إذا قوى الاحتكاك قوى غير محافظية، العكس ديال الوزن. إذا الوزن بي واخا كيشتغل ما كيأثرش على الطاقة الميكانيكية كما شفنا في المثال الأول والثاني، ولكن في المثال الثالث الآن شفنا بأن قوى الاحتكاك فاش اشتغلت هذا أثر على الطاقة الميكانيكية ودار عندنا انخفاض ديال القيمة ديالها. إذا قوى الاحتكاك قوى غير محافظية. هنا خلاصة إذا الشغل قوى الاحتكاك يقابله نقصان في الطاقة الميكانيكية للجسم نقطة. إذا قوى الاحتكاك غير محافظية. غادي نشوفو ثانية صغيرة، نشوفو أمثلة ديال قوى الاحتكاك. غناخدو واحد الدراج اللي كيتحرك، فوق واحد المنحدر. واحد الدراج اللي هاد فوق المنحدر. هاد الدراج إلا ما استعملش المكابح خلال النزول في غتبقى تزايد. إذا الدراج باش يحافظ على السرعة ديال النزول ديالو شنو غيدير؟ غيبقى يستعمل المكابح ديالو. إذا عند استعمال مكابح تبقى في ثابتة. باش ما يخليش السرعة تزيد ويبقى محافظ عليها كيحاول يستعمل المكابح ديالو. إذا هذاك إلا بقات في ثابتة كيجعل بيننا ومنه في ثابتة
الطاقة الحركية كذلك لا فاش كيكون نازل لا باستعمال الفرانات الطاقة السرعة ديالو غتبقى ثابتة، وبالتالي الطاقة الميكانيكية او سي حتى هي غتبقى ثابتة. من خلال النزول ديالو فاش إلا استعمل المكاليف باش يحافظ على السرعة ديال الدراجة، الطاقة الميكانيكية ديالو غتبقى ثابتة. ومع أنه كينزل طاقة الوضع الثقلية غتبقى ثابتة حتى هي ولا كتنقص. إذا شفنا بأن طاقة الوضع الثقلية كتتعلق بالارتفاع، كل ما طلعنا الفوق كل ما كتزيد طاقة الوضع الثقلية، وكل ما هبطنا لتحت كل ما كتنقص طاقة الوضع الثقلية. إذا هادشي خلال النزول تتناقص او بي بي للدراج، ومنه إذا او سي كتبقى ثابتة، او بي بي كتناقص. إذا او ام اللي كتساوي لنا او سي زائد او بي بي، إلا هادي بقات ثابتة وهادي نقصات حتى او ام غادي تناقص، ومنه او ام تتناقص أيضا. إذا الطاقة الميكانيكية ديال الدراجة بدات تناقص. علاش؟ لأن القوى الاحتكاك اللي كيطبقهم الفرامل اش كيديروا؟ كيحولوا واحد الجزء ديال الطاقة الميكانيكية لعند الطاقة الحرارية. إذا هاد الطاقة الميكانيكية اللي نقصات راه هي اللي تحولت الحرارة على مستوى السنادين، يعني الجانطات. إلا قلبتي الجانطات من بعد النزول ديال المحطة تلقاهم سخنوا. إذا داك الطاقة الحرارية منين جاتهم هي جزء من الطاقة الميكانيكية. إذا بعد وصول الدراج إلى أسفل المنحدر نسجل ارتفاعا في درجة حرارة السنادين، أي أن هذه الأخيرة اكتسبت طاقة حرارية كيو. إذا ملي جات الطاقة الحرارية كيو قلنا هي داك الطاقة الميكانيكية اللي ضاعت. نقدروا نقولوا بما أن الطاقة الحرارية المكتسبة من طرف السنادين نتجت عن نقصان الطاقة الميكانيكية. إذا فإن داك الطاقة اش كنفهمو أن الطاقة الميكانيكية اللي نقصت راه هي تحولت لطاقة حرارية. إذا يمكن أن نكتب أن داك التغير ديال الطاقة الميكانيكية، داك الفرق في الطاقة الميكانيكية راه هو ناقص كيو. يعني ناقص كيعني تفقدات، لأن الطاقة الميكانيكية ضاعت ماشي تكتسبات، تفقدات يعني تغير سالب. لأن داك الطاقة الميكانيكية كتساوي المقابل ديال الطاقة الحرارية اللي اكتسبتها السنادين.